بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة. ألف باء تاء ثاء جيم ها خاء دال ذال راء ذا سين شين صاد ضاد ضاء ضاء عين غين فاء قاف ياف لام ميم نون واو ها همزة يا بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة. ألف باء تاء ثاء جيم ها خاء دال ذال راء ذا سين شين صاد